مقطع قرأته في حضرته دام الله ظله، وقاطعني بمد يده الكريمة وأشار إلى أمير المؤمنين قائلا: قلت له لو ما فتوتك ضاع العراق وراح، وشا خلص عمرنا بضيم ما ينزاح. يا سيد علي السيستاني يا خيمة، من يقول بعطاها تفرق الغيمة، تسقيهم سوى العاقول والتفاح. قاطعني قائلا انها ليست فتوتي، بل هي فتوى علي بن ابي طالب. صلوا على محمد وال محمد. وجت فتوى وجيتك صار جلها الموت، واندل الدرب والوكر والعبرة. اجيت وما رد وراية اهل البيت، وحسين وغربته ولوحته ونحره، احدى الحسنيين وجايك وتشوف معلم على الثنين وماخذ الشمره. خمروس الزلم بالهامه تلقى حزوز، وسادتها السيوف تنام على الشفرة. نعم فوج انسحب وتكشف المستور، خوم الجيش كله سلمك امره. ولاخوي بنينوى بعد السلام عتاب، ما مرجيه منك بيتك تهجره. داعش من نجا يا فتح للباب، من المدلة تشوفوف ومدوا السفرة. تقرا وجوههم لا تاخذ لهم راي، بعد هذا الدهر ما تعرف الصفرة. واحذر لا تذب فوق الرماد بصاط، من يقول الزمن ما ضام لك جمرة. احذر لا تذب فوق الرماد بصاط، من يقول الزمن ما ضام لك جمرة. الموصل تحترق من تقتنع البذول، الجنون والعقل بيناتهن شعرة. أحلتك باللبن تشغلها بالناموس، تحكمك الوجوه الكالعة الخضرة. تقبل غيرتك تنجلد على التدخين، الما تسوى مداسك خدك السطرة. وانت ابن العرب والشرف والتاريخ، تقبل بالنكاح تجاهد الحرة. ليش الياش كون تسلم الحدباء، وخيرهم امس جابوهم للحفرة.